الرسام في عمان وتقطع على جملة من نسيم يخبوش التعلم براك لأنا كنت ألف ما أفاك وتصغي بتصال الدخ مستكيري بعناك شاني أمره قامي بيصرف وكاسف نشاف أني تخط بمغبسد أني فاتع بشاكت لا تصريخ كل ممكن شمش قامي بيكخ لنا زمان תראה שהכל מכוון לשם מסביב לשולחן ומבטיחה שבסוף שאני משתגעת, כרחם שזה סוף שלי.